السلام عليكم أعزائي، شلونكم؟ إن شاء الله تكونون بصحة وسلامة. اليوم عندنا كيكة رقم 6. الموديل الديزاين هي كيكة ناسية. طبعا خبزت هنا مقدار واحد اللي هو 6 بيضات وكوب سكر، كوبين ونص طحين، ضرفين بيكنج باودر وملعقة كوب نكهة، وهذا هو، والعفو ملعقة محسن، 3/4 كوب مي، خفقتهم مدة 10 دقائق. المقادير راح اثبت لكم اياها بصندوق الوصف. الكيكة خبزتها بقالب تقريبا 33 ب 22. راح اسوي رقم 6. عندي هذا طبق مال كيك، خليته قصيته على قياس القالب، رسمت عليه الرقم اللي اريده. طبعا راح احدد هنا الدائرة أو هسه راح أحدد الفتحة بهاي القطاعة بهالشكل. بعد ما رسمته مثل ما تشوفون واضح، أحاول إنه ما آخذ من الكيكة هواية، يعني حتى تكفي أكثر عدد ممكن. هذا الحجم تقريبا يكفي 15 شخص، 10 إلى 15 شخص مثل ما تشوفون. أهم شيء القطعة المستطيلة أو الكرتونة تقصوها على قياس القالب اللي انتم حافظين بيه. هنا ما راح آخذ حتى يصير الرقم كبير. شفتوا؟ هاي الطريقة أنا نزلت لكم رقم 2 بنفس الطريقة مشتغلة. راح أشيل الشغلات الزايدة ما أحتاجها، أجيب ماء حتى أخلي الكيك الزايد نستفاد منه، نسوي بوكس كيك أو نسوي طبقات ترايفر أو أي شيء انتو تريدون. هسه راح نقص، ثبتنا الرقم او الكرتونة، راح اقص او انحت الكيك. بعد ما انحتها اقسمها طبقتين ونبدي تزيينها. طبعا هاي الكيكة ما تحتاج من عندنا وقت، حبيت انه اني اصورها اشرح لكم. شوفوا الكيكة شلون من الداخل، شلون اسفنجية. المقادير كتبت لكم اياها بصندوق الوصف. هسه نقص بنانة، حاولوا انه لا تاخذون كيك هواي. بعدين اعدله، بس احدد الرقم وبعدها اعدل الحواف. حتى لو تعبون ما في مشكلة، قلتلكم حتى ما يروح من الكيك. شفتوا هواي طلع عنا القالب، يعني هي 6 بيضات زاد من عندها هواية. هذا الرقم. هسه راح أبدي تعديل. اي شيء، اي زوايا ما نخلي زوايا بالكيك بحيث يصير شكله مدور. حتى الحواف شلتها. هالطريقة صار عندنا رقم 6 واضح. راح اجيب القطاعة الخطوة اللي بعدها، راح اجيب القطاعة واقص، احدد او اقص. طبعا الكيكة عرض من القطاعة، فراح اقسمها طبقتين متساوية وبعدها اقطع الدائرة اللي انا عندي، اقص
الفتحة مع الرقم. طبعا تستعملون منشار او سكين المنشار ماكو فرق. يعني عيني ميزاني قسمتها. شلون راح اشيلها هسه هاي الكيكة؟ اجيب القاعدة ثانية، اجيب القاعدة الثانية اسحب عليها القالب. شفتوا بهالطريقة. هسه راح نقص الدائرة اللي قلت لكم عليها. شفتوا صارت كلش سهلة. شو راح اسوي؟ راح اقلبها. هذا الكيك يبقى مكشوف، فالافضل انه تسقوه بحليب او عصير برتقال. نسقوه هواي لان هو الكيك الابيض يكون هش، بس نسقيه حتى ما ينشف لانه راح يبقى مكشوف، ما راح يتغطى بالكريمة. الديزاين مالته قلبته بهالشكل. راح استعمل هذه الفورمة تشوفوها دائرة سادة. هذه الكريمة خافتها، سويتها شوية ثخينة، 3 كوب كريمة، ضفتلها كوبين ماء بارد مثلج. مدة الخفق 3 دقائق بالضبط على سرعة. تشوفون قوامها من اقلبها بالسباتولا ما توقع. تمام. هسه نجيب نقلب الكيس. طبعا هاي الاكياس متوفرة سعرها كلش مناسب. شوف الطريقة. راح ابدي اضغط ضغطات وسحبه، ما اريد ينزل من شالته. شفتوا الكريمة لانها ثخينة، بس نضغط في البداية نثبتها على الكيكة. هاي هسه هذه راح اشيلها لان ما ثبتتها على الكيكة. تضغطون وتكبرون الضغطة على مود من نخلي الطبقة الثانية ما تنزل ويبقى شكلها مثل الكرة وهي الحافة. راح أعلمكم طريقة تلوين الورد الصناعي. نفرض انه جاكم طلب وما عندكم ورد صناعي باللون اللي زبون طالبه، عندكم بس لون ابيض او لون وردي. ما اعرف ليش تنطفي الاضاءة. عندكم لون ابيض او لون وردي، فانتوا شو تسوون؟ تلونون، تجيبون مي شوية، كاسة بها مي، خلوها لون سائل اللون اللي انتو محتاجيه، وبعدها تغطسون الوردة الصناعية وتتركوها، توقفوها على فلمينة تخلوها تنشف. راح تشوفوها تنشف ويصير لونها باللون المطلوب. طبعا هاي اكثر من مرة انه يجيني اوردر ما الحق اشتري ورد صناعي، يعني في ورد صناعي وما عندي اللون المطلوب، اذا لون اصفر، اذا لون وردي، اللون تركوازي ما عندي، والكيكة اليوم استويتها. فاش اسوي بهيج حالة؟ ماكو غير طريقة انه الونها باللون التركوازي السائل. ما عندي لون تركوازي، اخلط ازرق. اذا ما عندنا لون تركوازي تخلطون لون اخضر وازرق، راح يطلع لكم اللون التركوازي. هاي الكريمة لازم نسويها ثخينة حتى تحافظ على هذا شكلها اللي تشوفوه انتو وما يتخربط.
نسولف وياكم، نحكي بمواضيع. كملت الكريمة، راح اجيب القطعة الثانية من الرقم نشيلها بهدوء لان الكيكة كلش طرية. نحاول نخليها بهدوء وما نضغطها ابد، لا تضغطوها، براحة ايدكم. شفتوا هالطريقة خليتها. ارجع اسقيها شوية لانه هذا الوجه هو طري وما اريد ينزل. بس الوجه شوية. شفتوا راح ادخلها للبراد هالطريقة، ادخلها للبراد بين ما اجهز الكريمة اللي راح اخليه على الوجه. ما راح تنزل ابد لان راح تاخذ شكل هيك وتجمد. الوجه بنفس الطريقة. تبقى لنا خطوة اللي هي بس نخلي الديكور. شفتوا كلش سهلة وديزاين حلو وغير تقليدي. تقدرون تنفذوه على حرف او رقم انتو حسب اللي عاجبكم تشتغلون. الرقم الفتحة هذه انا من قصيتها بالقطعة اما شلتها راح اشيلها. الخطوة الأخيرة اللي هي نزين هذا الماكرون. أنا منزلة بالفيديوهات السابقة طريقة عمل الماكرون بعجينة السكر. راح أوزعه على الثلاث مكانات. عندي هذا كرات أوزعها. انتو حسب ذوقكم التزيين. طبعا الطلب كان تركوازي، راح اضيف هذا اللون. شوفوا لونه شلون كان الورد، هذا لونه. انا لونته باللون التركوازي فحصلت على هذه الدرجة من اللون. طريقة جدا سهلة وتنقذكم بالوقت اللي ما عندكم فيه الورد المطلوب. خلي اكثر من قياس. عندي هذه الكرات سويتها من العجينة اللي بقت من الماكرون. إذا تحبون تضيفون هذه الأصابع النستلة تعطي حركة حلوة. نشوف وين ممكن نضيفها. نوزعها بشكل متناسق. إذا تحبون بعد تضيفون انتو لمساتكم بس هيك يكفي. راح أضيف أنا أوراق خضر. وبهالشكل صارت عندنا الكيكة جاهزة. ان شاء الله عجبتكم الفكرة واستفاديتوا من عندها. وانتظروني فيديوهات جديدة ومع ألف سلامة.